حلب، حي صلاح الدين، جامع صلاح الدين، استهداف الجامع بعدة قذائف. الله أكبر، الله أكبر. حلب صلاح الدين، جامع صلاح الدين، 16/8/2012، استهداف الجامع بعدة قذائف. حسبنا الله ونعم الوكيل. الله أكبر. هاي إصلاحات بشار، هاي إصلاحاته، تدمير جوامع، الله حرق أكبر. مصاحف.